جاير ما اريد جاير، اريدك تحكي لي، اريد اطفي النار اللي بقلبي. لك امك تسوي غدر، لك بيتنا انهدم. شنو هو؟ يعني كان هاي الاشاير كلها، كانت هاي الاشاير كلها الخبل يقول لي ويحرك لي بديه وانا ما افتهم. مهبول، ما خليت مكان بالسلف ما دورت عليه وانا القى المهبول، بس المهبول يعرف الصدق من الكذب، الوحيد يدليني. انا اسال ذول الفروخ بالكش شايفينه. خالة الولاد، طب ما شفتوا هذا الخبيل هنا يفتر بالسلف؟ هو يعرفني بس قال له ولا غزيله. ايه خلاص صح. يلا. سام سويت بروحي؟ غزل جتني واعتذرت وقالت مهند انا ما لي ذنب، وهي صدق ما لها ذنب، وانا رفضت، وصارها فترة غايبة وما ادري بيها وين راحت، وين وداها الوكيت، وين جابها. لازم انا انطم من روحي واطلع ادور عليها. هاي غزل تحبني ويتيمه وفقيره وما لها حد غيري، لازم ادور عليها اني. يا الله خلنا اقوم ادور عليها واشوف والله وين وداها الوقت. يا الله. لازم اشوف القبل هذا وين، لان هو يعرف كل شيء. وبوقتها انا ما افتهمته من اجا قال له واشر له وما افتهمت شو يقول. لازم ادور عليه، لازم. لازم ادور على المهبول هذا، وين صار؟ خاله خاله المهبول هناك. لقيتوه؟ ايه. امشي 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 امشي. خاله اقعد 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 لا تحكي. دبل بيدك دبل بيدك، اريد احكي وياك ولا ضميت علي وما حكيت كتلتك هنا هسه ذبك هنا، ما حد يدري بيك وين انت. تحكي لي الصدق لو لا؟ تمثل علي يا خاس. تتذكر من جيت راو من رامين وقلت له ما فهمتك؟ هسه تقعد تحكي لي كل هذا الحكي. مكان امي انقتلت، مكان امي انقتلت، ظليت بوحدي، ظليت بوحدي وما حد لي. بقيت بس انت تعرف كل شي ولازم تقول لي. افتهم شنو وحده لا عندها ام ولا ابو، انا بنيه، افتهمني. قل لي امي يا الكتلها يا الرمى بيتنا. احكي وياي، احكي وياي، احكي. بيت ابو غزيله بيه بس نسوان، نسوان اثنين. خوش. كتلونهن وطلعون والبيت امن. احكي احكي وياي، اقعد يمي هنا، تعال احكي وياي، احكي وياي. لا تأشر لي بيدك، شاير ما اريد، ما اريد شاير، اريدك تحكي لي، اريد اطفي النار اللي بقلبي. لك امك تسوي غدر، لك بيتنا انهدم. احكي وياي، من هو؟ بس قل لي بيه من هو؟ هاي البنية قهرتني، لازم اقول لها من سوى هيك بيهم، بس اخاف تكشف المهمة الجاي بيها اني من بغداد.